السلام عليكم، صباح النور عليكم احلى متتبعين. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ المهم كما كتشوفوا حنا دابا عند العائلة، بايتين عندها، عند بنت خالتي، وجينا وبايتين. وهنايا الفطور بغينا نشاركوها معكم يا احلى متتبعين، الله يكثر خيرهم. وهنايا حاطين لينا الفطور، يلا فقنا. ودابا غنوري لكم عبد السلام ها هو. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم كاملين. المهم المتتبعين، ها انا صباح النور، صباح الخير عليكم. يلا فقنا عند العائلة والصباح دابا، ولقيناهم راه موجدين لينا الفطور، الله يكثر خيرهم وشكرا لهم بزاف. المهم نوري لكم ها نور، يلا فاقت، جيت نلبس ليها. ودابا الطبلة ديال الفطور، ها بريريت ديال اتاي مشحر، يا سلام ديال القعدة وديال الجلسة يا لالا. ها انتم باقي سخون. والله يكبر بهم كما كبروا بينا، الله يخلف عليهم. دابا ان شاء الله غنسالي ونمشيو بحالنا. المهم المشاهدين، انا دابا مركب نور هنايا وعجبات هاد اللعبة هادي، كتوح هي واحد الدري صغيور، واحد شوية من مشى هذاك الدري الصغيور وليت ندير ليها انايا. ودابا تمشي لواحد البلاصة هنايا، هاي غادا تجري ليها، تطلع من هنا وتتخرج من هنا وعاوتاني كتهبط. قالت لي يا ماما نمشيو للالعاب، نمشيو للزليق. بعد ما جينا عند العائلة هادي الصباح دابا شوية، وهنايا راه كتطلع، قالت لك والو، طلعت حتى هي زعما تشد في ديك الحديدة دير الرياضة. عبد السلام عندك حنا درنا طيح. ليها خاطرها، الله يخلي لكم حتى نتوما والديكم، والله اللي ما عندوش الذرية الصالحة يا ربي تجيبها له. لا لا هذا ما كان. المهم المشاهدين، دابا جردة زوينة تبارك الله ما شاء الله، الصوت ديال الفراخ والطبيعة، هذاك الشيء زوين. احنايا المشاهدين كما كتشوفوا حنا جلسنا هنايا، جينا باش نسترحوا شوية، راكم عارفين النور غير كتجري وانا كنتبعها. قالت لك والو تلقيني انا اجي من هنا، اجي نلعب بغات هنايا. تشرب دابا واقيلا. جات لواحد النافوره هنايا في الرباط باش تشرب في الجرده ديال الرباط هنايا، راه كلشي كيعرفها. كيف كيف أنا؟ قالت لك والو خصني نشرب هنايا، ودرت ليها خاطرها وصافي. هنا تاني راه مشات ليا كتلعب، قالت لك خصني نمشي تاني للالعاب باش نلعبوا. وشوية غير سمعات تاني الصوت ديال البهلوان، قالت لي والو ماما نمشيو عند البهلوان. وصافي واحد الماء بارد هنايا وعلى مزيناتو ما شاء الله. ونور راه هي راه سبقاتني شربات وسبقاتني مشات كتجري، قالت لك والو ما نمشيوش لهنايا. كنقول لها يلا نرجعوا للدار، تقول لي لا حتى تنشبع ماما من اللعب. ودرت ليها خاطرها وجبتها هنايا الاتساع والطبيعة والشميشه، وكتلعب مع الدراري الصغار راكم عارفين. وهذا ما كان يا احلى متتبعين. سعد البع. يا داك. أمريكا يويا. ملي كيغوت ملي كينوض. أمريكا يويا. أمريكا. شطحي شطحة. اجي هنا نور. بلاصتك. أمريكا يويا. جري جريا. نور شو شو شوفي هنا. شكرا، قول له شكرا عمو. خويا يلا ركبي، قولي زي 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 دحته باي باي. يلا شتي صافي سير. لا سير شتي في هذيك. لا زوينة. بلاتي. المهم المشاهدين، احنا غاديين على بركة الله، ونورك بحال جا النعاس، ودابا كتاكل في هذيك ديال الكاوكاو. هانتوما كما شفتوا المشاهدين، هذه القنطرة ديال مارينا تبارك الله ما شاء الله، زوينة الدنيا هنايا. شحال هذيك كنا جينا ركبنا في الفلوكة، ودابا نمشيو على بركة الله، والله يدينا بخير وعلى خير. ونور لعبات ونشطات وضحكات وفرحات، والله يخليها لينا، والحمد لله فوجنا. وهذا ما كان المشاهدين، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وبالسلامة عليكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.